Bonjour mes élèves et soyez les bienvenus. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفوا la voix active et la voix passive. تتمة ديال الدروس ديال الفرنسية بالنسبة للسادس ابتدائي. La voix active et la voix passive. لأول مرة تشوف القناة ما تنساش تشترك معنا وتخلي جيم وتكومونتي وتبارطاجي مع لي زامي ديالك. إلا كنتي ديجا ابوني مرحبا بك اون اوتر فوا. بالنسبه لاول مره تيشوف لي فيديو ديالي حاول يرجع لي زوطخ فيديو اللي قبل من هذا، كنا درنا دوطخ فيديو قبل من هذا هكا باش يواكب جميع الدروس ديال السادسه ديال الدوره الثانيه. غادي نبداو على بركه الله. لا فوا اكتيف اي لا فوا باسيف. نبداو اول حاجه بواحد ليكزامبل. لو بروفيسور فيرم لا بورت. لو بروفيسور فيرم لا بورت. الاستاذ يقفل الباب، يغلق الباب. La porte est fermée par le professeur. La porte est fermée par le professeur. الباب قفل من طرف الأستاذ. لاحظوا معايا هذه القضية، لاحظوا نتوما الجملة الأولى سميت لو بروفيسور فيرم لا بورت، الأستاذ يغلق القسم الباب. La porte est fermée par le professeur. الباب غلق من طرف الأستاذ. الجملة الأولى تنهضروا على لا فوا أكتيف، هذيك هي لا فوا أكتيف نيشان. تنقول لك أستاذ تيسد القسم، تيسد الباب. الجمله الثانيه تقول لك الباب سدو استاذ. شفتوا هذه لا فوا اكتيف هي الاولى. لا دوزيام فراز لا فوا باسيف. دون لا بروميير فراز لو سوجي في لا بروميير فراز شكون هو لو بروفيسور بيان سور. في لاكسيون لو بروفيسور دار لاكسيون فيرمي، اصلا فيرمي parmi les verbes ديال لاكسيون. fait l'action exprime par le verbe. La phrase est donc à la voix active. Dans la deuxième phrase, le sujet هنا ماشي هو le professeur, sujet هنا هو la porte هو الباب هو الفاعل. Ne fait pas l'action, الباب تيدير شي حركة ولا action ما تيدير والو. إذا ne fait pas l'action exprimé par le verbe. هذيك fermé ديال هذاك le verbe اللي تابليك على la porte ماشي la porte اللي fermات راسها براسها. Mais elle l'a subite. La phrase est donc à la voix passive. هذه la phrase في la voix passive. أنا شرحت لكم. في لا فوا اكتيف لا فراس تكون نيشان. تنقول لك مثلا مثلا شريت مثلا موطور، هذه في لا فوا اكتيف. مثلا في لا فوا باسيف تنقول لك الموطور تشرى من طرف عماد. زعما راه الموطور هو يولي هو الفاعل، تشرى من طرف عماد. فهمتوا؟ هذه هو لا فوا باسيف. غادي نشوفوا ان شاء الله. غادي نشوفوا ان شاء الله. Pour passer de la voix active à la voix passive، باش ندوزو من la voix active لا voix passive، حيت مهمة تعطيوني جملة في la voix active تنردها في la voix passive. Le sujet مثلا في هذيك لا phrase اللي خدمنا عليها، le professeur devient un complément d'agent à la fin par le professeur، تولي غير مكمل. Le complément d'objet direct اللي هو la porte devient un sujet. اللي كان la porte تنقول لك مثلا le professeur ferme la porte. تنقول لك la porte fermée par qui؟ par le professeur. إذا البروفيسور هو السوجي وتماك لابورت كان هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. دابا ولا لابورت هو السوجي ولا لو بروفيسور هو واحد الكومبليمون. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ on conjugue être au temps de la voix active. ديما تندخلو فاش نبغيو نحولو من لا فوا اكتيف لفوا باسيف تندخلو لو فيرب اتر. على حساب مثلا نعطيك مثال، مثلا الا كانت عندك الجمله فيرمي مثلا في هذيك لا فراز الاولى تنقول لك لا بورت فيرم بار لو بروفيسور. فيرمي عندك انت في البريزون، يعني اتر فاش يتصرف حتى هو في البريزون. هادشي علاش قلت لك في الكماله ديالها شنو قلنا اي فيرمي اي. هادشي علاش قلنا اتر او بريزون اللي هو اي plus le participe passif du verbe. Le verbe être, le participe passif du verbe fermer ou fermer avec accent à la fin. هما دي زيكزامبل باش تفهموا. شوفوا معايا هنا لو بروفيسور فيرمورا لا بورت. لو بروفيسور فيرمورا لا بورت. هذا فاش؟ هذا في الفيتور. فيرمورا في الفيتور. شنو نقولوا لا بورت سورا. اتر في الفيتور شنو هو سورا. مالها فيرمي. هذا لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب فيرمي. fermé par le professeur. غنرجعو حتى لا دوزيام فراز. لو بروفيسور فيرمي لا بورت. هذا في لامبارفي. في لامبارفي شنو تنمشيو تنشدو عاوتاني لا بورت تنقولو تنشدو لامبارفي لو فيرب اتر في لامبارفي تنقولو était fermé par le professeur. ما كاينش حاجه صعيبه.
فوالا هادي هو لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. غادي نديرو واحد ليكزيرسيس ان شاء الله باش هكا تكونوا كابابل انكم باش تفهموا ان شاء الله ويترسخ لكم هذاك الشيء في بالكم. قلنا لا فوا اكتيف تيكون عندي جمله باينه. لا فوا باسيف شنو هو؟ الجمله تنمشيو بالانفيرس، تنشدوها تنقلبوها وتندخلوا لو فيرب اتر. تندخلوا لو فيرب اتر على حسب الا كانت لا فوا اكتيف الفيرب مصرف فيها في البريزون، حتى لو فيرب اتر تنصرفوه في لا فوا باسيف في البريزون. كانت في لامبارفي تيولي حتى هذاك في لامبارفي، كان في الفيتور تيولي في الفيتور، كان في الباسي تيولي في الباسي، على حسب. غادي نديرو هاد ليكزيرسيس هذا. Transformer les phrases suivantes de la voix active à la voix passive. غتشد هاد لي فراز هادو غترانسفورميهم لعياش من لا فوا اكتيف لا فوا باسيف. مثلا les élèves corrigent 3 exercices. les élèves corrigent 3 exercices. التلاميذ مالهم يصححون 3 تمارين. Le chat cassera 6 verres. Le chat cassera 6 verres. عندنا mon père arrosait des fleurs. Mon père arrosait des fleurs. L'ouvrier finit ce travail. L'ouvrier finit ce travail. تشوف لو فيرب هذا اللي مصرف تشوفه في اين طون باش تعرف لو فيرب اتر اين طون تصرفوا عاوتاني هذا وهذا وهذا. نعطيكم واحد كيلكو سكوند وانتم وقفوا لا فيديو وديروا لا كوريكسيون باش نديروا لا كوريكسيون ان شاء الله. وقفوا نتوما لا فيديو وديروا التصحيح. فوالا ندوزو ان شاء الله للتصحيح. فوالا مثلا عندنا لي زيلاف كوريج 3 زيكزارسيس. شنو تنشدو 3 زيكزارسيس كوريج مالها اين طون اين طون فوالا في البريزون، يعني لو فيرب اتر في البريزون في تخوازيام بيرسون ديال بلوريال شنو هو سون. سون لو فيرب كوريجي وكوريجي تنزيدو اس حتى بلوريال باغ لي زيلاف. عندنا لو شا كاسرا 6 فير، غنشدو 6 فير 6 فير. هنا لو فيرب في فيتور تنشدو اتر في الفيتور هو سورون، وهذا كاسي وتنزيدو لو او اكسون و اس. علاش زدنا اس راه غير حيت سي فير حيت بزاف ديال الكيسان. باغ لو شا مون بير اروزي دي فلور. عاوتاني تنقولو دي فلور اروزي في لامبارفي ايتي اروزي. عاوتاني زدنا واحد الاس هنايا وحيت هنا زدنا اس والاو اللي زدناها غير ديال الفيمينا. باغ مون بير لوفريي فيني سو ترافاي. عاوتاني في تنشدو سو ترافاي. فيني شنو هو في البريزون تنقولو اي فيني. البارتيسيب باسي ديال فينيغ هو فيني افيك اي. هذا الدوزيام جروب ديما الدوزيام جروب تيكون اي على فان. باغ لوفريي زدنا هنا باغ لوفريي من طرف بحال كيف قلنا باغ لو بروفيسور. واش فهمتوا؟ تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. حاولت نبسط لكم ابسط ما يكون. الدرس ماشي صعيب، درس ساهل، غير خصو البراتيك. تخرجوا دي زيكزارسيس، تشوفوا لي زيكزارسيس اللي عندكم في لو ليفر هكا وتبداو ديروهم اشاك فوا. هذاك الشيء يتميموريز عندكم في السيرفو ديالكم وتكونوا كابابل انكم تجاوبوا على اي كيسيون عنده علاقه بلا فوا اكتيف اي لا فوا باسيف. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير كي جاكم لا فيديو، تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.